جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف. إذا كنت تواجه مشاكل في بطارية لابتوب لينوفو ثينكباد X1 فقد حان الوقت لتغييرها. في هذا الدليل سنشرح لك كيفية القيام بذلك خطوة بخطوة. الخطوة 1: التحضير. قبل البدء تأكد من أن لديك الأدوات اللازمة. ستحتاج إلى مفك براغي صغير، بطارية جديدة متوافقة مع طراز لينوفو ثينكباد X1، وقطعة قماش نظيفة. الخطوة 2: إيقاف تشغيل الجهاز. قبل أي شيء تأكد من إيقاف تشغيل اللابتوب وفصل كابل الطاقة. هذا مهم جدا لتجنب أي صدمات كهربائية. الخطوة 3: إزالة الغطاء الخلفي. استخدم المفك لفك براغي الغطاء الخلفي. كن حذرا عند إزالة الغطاء، قد تجد بعض الكابلات المتصلة، لذا احرص على عدم إتلافها. الخطوة 4: تحديد موقع البطارية. بعد إزالة الغطاء ابحث عن البطارية. ستكون موجودة في الجزء السفلي من الجهاز، وغالبا ما تكون مثبتة بواسطة براغي. الخطوة 5: فصل البطارية القديمة. قم بفك البراغي التي تثبت البطارية في مكانها، ثم افصل الكابل المتصل بها. احرص على عدم ترك أي أسلاك متصلة أثناء هذه العملية. الخطوة 6: تركيب البطارية الجديدة. خذ البطارية الجديدة وركبها في المكان المخصص لها. تأكد من توصيل الكابل بشكل جيد وثابت، ثم ثبت البراغي لتأمين البطارية. الخطوة 7: إعادة تركيب الغطاء الخلفي. بعد الانتهاء من تركيب البطارية، أعد الغطاء الخلفي إلى مكانه وثبته بالبراغي التي أزلتها سابقا. الخطوة 8: تشغيل اللابتوب. قم بتوصيل كابل الطاقة ثم شغل الجهاز. تحقق مما إذا كانت البطارية الجديدة تعمل بشكل صحيح. إذا واجهت أي مشاكل أثناء هذه العملية، يمكنك دائما الاستفادة من خدمة التشخيص المجاني التي نقدمها. نحن نقدم خدمة استلام من المنزل، حيث يمكننا استلام اللابتوب وإجراء الفحص اللازم له. بعد التشخيص سنقوم بإخبارك عن السعر قبل الشروع في أي إصلاحات. تذكر إن تغيير البطارية يمكن أن يكون عملية بسيطة، لكن إذا لم تكن واثقا من القيام بذلك بنفسك فلا تتردد في طلب المساعدة من محترف. نحن هنا لدعمك في أي وقت. جهازك يحتاج إصلاح. نوفر تشخيصا مجانيا بدون مكالمات أو تنقل، نستلمه من بابك ونرجعه إليك. قبل الإصلاح نرسل عرض السعر ونكمل بس بعد موافقتك. بسيط وشفاف واحترافي. الرابط في الوصف.